بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإسلام والإيمان، فيا أيها الإنسان، يقول الله تبارك وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقد شبه النبي صلى الله عليه وآله وسلم صديق السوء بنافق الخير. فيا أيها الإنسان، ما دمت في هذه الدنيا فلا تخلو من صاحب وصديق. فالصاحب كما يقول العلماء صاحب يعني يأكلك ويجرك إلى النار ويهديك إلى عذاب السعير ويضلك عن سبيل الله جل وعلا. فيا أيها الناس، يا علمنا، خطبتنا اليوم برسكين يرى بصديق السوء. همين صاحب أمانات، صاحب همان. فالله سبحانه وتعالى قال في كتابه: الأخلاء يرى اللون دنيا قبت والجالة ور دنيا قبت والجالة ور الدنيا جتش والجالة خديني تيبت جال اللون دنيا جتش والجالة كراها مرت والجالة كرابة مرت والقرقارا يومئذ قياك يا ماذا بعضهم لبعض عدو. قرين ثاني قري تلاتا، قرين ثاني قري عدو ويدا، قرين ثاني قريتي تلاتا تهنجا ربي جل وعلا. ورّا صدا ربي الرتجال اللي تيملي. أبليك يك إسلاما، أبليتي إسلاما، فاحذر يا أيها الشباب. إساو درجة سكينيا، إساو درجة سكينيا مقالاتنا ربي صدادو. إنما مسجني ديجا مونكوني، مسجني دلقت ديمون كوني كوان. نمن صلاة النبي نما صلاة الدباسيت. أيها الشباب، يا درجة سكينيا سجلتا. ما الذي يأكل كما تزنياته؟ فالطريق ممنون كران نجد سنفوت ماذا؟ والبيوت خال وبيوت الله خالنا للشباب. من ربي مودر قد سر دوانا. فالشباب يذهب درجة قمان ندمتي والله لا تدوم أبدا. درجة قمان دنيا قبان تيس هورين سنران كاو تكاسي ترا ديما تكاوري سنرا ديما فيان سنران تيسو. يا درجة قيسة مدارات إنيا. ما الذي يصيبكم ما تميسنتك؟ نبي محمد عليه الصلاة والسلام قرآن كيس حديث كيس تيوكدوبتو. فلينظر أحدكم من يخالله. تكون كيسا نما صاحب قدتها جالت على اللتويا. يا درجة قيسة كينيا من نما صاحب قدتها اللتو بكما سيمال لون دنتاين بكسين فكانتين سيار قاجرة بكسين ملتين سيار قاجرة فتندم يوم لا ينفعك الندم. ويا شينا سيفين شينا ومن كوتين أرقا ويا قبي فيات سيفين. ربي جل وعلا قرآن كيستي: يوم يعد الظالم على يديه. ويا قيامنا ويا نمني قبي فياتو ويا نمني هر كلماني في إنينو شينا راججا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. ويشيناتي ويشودموكي ويدغنغروكي أبو أصابلو سايب قرطبان. الله المستعان، الله المستعان. يا أبو ربي وانا رنو تكيس جرو قفقف
ربي وانبرنت اتدام نقبضبو ربي وانفلدرك ينجر قبضبو وري الرجال اللي والقرته حرام الرد شيشة لقرت بير الرد حرام دل قرت زين الرد وري كران كان الرصاحب والقرته ويا قياما هر كلمان إفنيات يا ربي جل وعلا يا ويلتا ويشيناتو أصون أبن شريك قدتو باده أصون أبن صاحبته باده لقد ضلني عن الذكر إيغان صلاة الرانا نوربي إيغان عبادة جوادة نتوركي عبادة نكيسا ياسي إيغان قرآن الرانا نكسيسي إيغان ترتيب الردن ديبيا ترتيب الرانا أوفي أبو سوغو ياسن صاحب يسا قدتو باده جين نميار كلمان إفنياتا وكان الشيطان للإنسان خذولا شيطان إلمنا تكيسو بربادا فاحذر أيها الشباب يا درجة جيسة بقدو يا درجة جيسة ديسي صاحب هنتو الراس النور جمير راديسي صاحب غارتي سنة جمير راديسي بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد فيا عباد الله فاتقوا الله وتزودوا التقوى فإن خير الزاد التقوى وبلي الإسلام يا درجة جيسك يا ربي صدقوا يا انت الإسلام ربي صدقوا يا من قد ربي صدقوا يا نما صاحب قرآن أنتين يا نما صاحب مسجد أنتين يا نما صاحب دين أنتين والله بيا قياما والأبارتن والله وبالله بيا قياما والتكيستن بيا قياما عدوين والاتتاتا سادة ورسول رحمة الله تعالى عليه كجو جال الله سديجا لكي فتوك جلوتي صديقني صاحب جتون بسم صديه جرا توكو صديق لذة صاحبا يرى ولندبرسيتو بكما تيسني وجياسيتن قاترا وجبلتن يرى ولنفتن أنت لا تنفعه وهو لا ينفعك أتيسا فيدو إني سنفيدو يرى ولندبرسيتن توكو صاحبا خنجي فاحذر منه صاحبا كانت الرابقادو خلما فادا صديق منفعه صديق الشريكة صاحب الدنيا جتة شريكة والقرطن تكاو درجة جتة إسا أنغو قبا إسا قبين قبا أبا هوريتي خناب جالله والقرطن بويا جالله سنجد دودينه فهو عدو درانو سببا هوري والجالتني هوري الفت إنسا بويا إني دينه إلا تولي كتاتني جا أنغورة والجالتني أنغو في إنساني دينتي إلى تولد كتاتني جال اللي كرر اللي بقت بجا صالح الحسين رحمة الله تعالى عليه صديقني صدفادا شريكني غارين كصدفادا شريكا يأمرك بالخير أبو تلتو تكاذر أخوت تمه أبو مسجد خنا صلاة علينا أخوت يا درجة جيسا كين يا ربي صداد يا بولين صورت بصداد دكان قبر الدين مجرد يا ربي صداد وريوسو أسي أزانا مخراقنا قبات إيسي كما ترب صداد والله وبالله وتالله ويك يا ما قامني كان في رجاء ستبا قري يا ربي أنا أزانا دقائق جرا إساتو خينا أنت مدري جير رجاء ستبا ويك يا ما وسو أسي أزانا برندان قوتودا من نبونا قوتودا من نكماتي قوتودا من ربي دوان فإنا لله وإنا إليه راجعون فإنا لله وإنا إليه راجعون والحياة لا تدوم هكذا والله دنيانا كروان ترت نيدين دردر مرة قافتم جروتات الرقافتم من قدون سرفي صدادو خير وزانا قرى مسجدان ديمي جولن سلالة تاجرت جولن افدر سلالة جرت ربي صدادا
Saahibni sadaffaadha ka toltuudha si ajaju ka hamtuurraa si dhorgu ka diin wajji dalagattu kana saahibni gaariin kana Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam yaa nama saahiba hamaa qabdu nabii waa siidhamee jira dhageeffadhu ergamaan alayhi salatu wassalam akki jedhu yaa nama saahiba hamaa qabdu saahiba hamaa hoggansiin jedhu saahibni kiyya gaarii mohamaa sa'u amma jirturratti gallaani saahibni kiyya kun takkaani salaannaa khaynaan je'ee jiif gaafadhu saahibni guyyaa tokko kara masgidaa sin kaasin hamaadha kuma qabaadhu Nabi alayhi salatu wassalam namni saahiba hamaa qabu fakkii nama tumtuu bira ooluti jedhe namni tumtuu bira oolu namni nama buufaa afuufu hadiis zayyatti nabiin alayhi salatu wassalam akkana jedha namni nama ibidda afuufu bira oolu tokko qincaa sibiila foolii ajoytu irraa arga jedha lammaffaan qaanqeen inni dhawu sun utaaltee uffata bareedaa sirratti bubbi jedha Muhammad alayhi salatu wassalam kana jechuun tumtuun dalagaa hamtuu jechuu mi beekadhu nabiyyoota hedduutu tumtuu ta'e dalagaa ture hoggana kana jedhu misaala nama tumtuu bira oole hafuura ajaada suufa uffata irra gubata namni immoo saahiba gaarii qabu saahiba miskiiti jee Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam akkana nama miskii baatu bira oolu namni shittoodhaan deemu maallaqa qabaattu irraa bitatta yoo san dhabde sii kennu oolu ati foolee gaarii hojii oolti maasha Allah bakka bareedduu oolti kanaaf obboleessa kiyya dargaggeessa keenya wasiyyaan kiyya gaarraa keessaa'u dargaggeessa magaalaa teenya tana rabbi sodaadhu masgidaa siramnee jirra rabbi sodaadhu immoo qabriin ni jirti guyyaan dukkanaa ni dhufa guyyaan sheenaa ni dhufa osoo sheenaan sintuyne gara masgidaa kootu gara ibaadaadhaa kootu yeroon tiyyanjii yeroon teetin yeroon taallaawu akka fedhe dalaga rabbiin saahiba hedduu si bira oofe kasirra jaba kasirra beeka